عليكم. نتمنى تكونوا على خير وبخير يا ربي. وفي هذا الفيديو نجبركم احسن ظروف واحوال نتوما وعائلتكم ووليداتكم. اليوم اخوتي جيت نصوب خضيره ديالي السكسو، راه شاركتها معكم. دابا نقي خضيره ديالي اخوتي، نقيها باش نوجدها للغدا لوليداتي. كنبغي نوجد لهم الماكلة ديالهم بكري. شوف تبارك الله على خيزويه، تبارك الله. دابا عندنا اخوتي نقشر الخيزو ديالي. اخوتي دغيا كتساعدني في التنقية. احسن من الموس. غندير خوتي اللفت ندير غير هاد الحبة بركة، ندير عاوتاني ندير شوية. ما خوتي اللي كيعجبني في السكسو كيعجبني خيزو وقرعه حمراء وهذا بطاطا مع قرعه خضراء ما عنديش معاها. اللفت هو ما عنديش معاه، كياكلوه هما. انا اخوتي راني قشرت البصله حتى هي. اخوتي ندوز لهاد الكريعه دايرة تبارك الله طرية ما شاء الله. نقسمها على جوج هكا ونغسلها وندير لها مليحة ونخليها حتى نبغي نطيبها اخوتي. حتى تطيب لي خضرة كاع عاد نديرها، حيت هادي صغيرة اخوتي راه فتية. هي. خضرة في الجنب ونشد مكوره خوتي. هادي انا خديتها غير وحده غير صغيرة كافيه، نقسمها على جوج. بسم الله. صافي اخوتي دوزت الكريعه حمراء. نقيها ندير لها مليحة وخليها، ندير لها ملحة اخوتي وخليها حتى عاد نطيحها حتى هي. راكم عارفين اخوتي هي دغيا كطيب. اسمع صباح الخير. مزيان عستي مزيان خوتي؟ عاد فاقت راه داخله مع 10 هي. انا صافي راه اتاي كيطيب باش نعطيهم يفطروا باش تمشي لمدرستها. صافي خوتي ها ساليت هذا. دابا خوتي دزنا الطريقة ديال السكسو. عندي هنايا باكية ديال السكسو ديال داري. غنحسب شحال ما كان عندي من كاس غندير فيه الماء غليان. بسم الله. ها الاول اخوتي، ها الثاني، ها ثلاثة، 4، ها 5، ها 6، ها 7، ها 8، كل خوتي 9 كيسان، 9 اخوتي الكيسان. عندي هنايا ديال السكسو ديال دار. نقيها خوتي اذا كان فيها شي حاجة شي زبدة ولا شي حاجة. لا يمكننا أن ننام، يوجد أسئلة لا نعرف جوابها. وهذا السؤال أحدنا، ما هو هذا الصوت؟ راه نقي اخوتي ما فيه والو. دابا ندهنو بزويته غنخوي عليه الماء طايب. دابا اخوتي انا ندير شوية زويته. بسم الله. من بعد ما نقيتو بان يكون شي سوسة ولا شي حاجة. دابا درت الزويته كنبسبس مزيان هاد الزويته مع السميده. غنخوي عليه الماء طايب اخوتي غليان وخليه حتى كيشرب داك الماء، وعاد نديرو يتفور. غنفورو غير تفويره وحده. هاد الطريقة راه فايته مشاركة معاكم ومعاوده، فكتجي اخوتي كيجي غزال ما شاء الله، بلا ما تعبوا بلا ما ديروا حتى حاجة. هانتوما اخوتي كتشاهدوا، هانتوما اخوتي كنبسبسو مزيان بالزيت. انتنا خوتي من بعد ما درت له الماء طايب، ها تبارك الله ما تعجن ما والو. دابا ندير له شوية الملحة، بسم الله، وندخل الملحة فيه وما كيتعجن ما حتى شي حاجة خوتي، يبقى معزول. دابا نديرو يتفور غير شوية، شي نص ساعة هكاك، ما كاملاش، ثلث ساعة وصافي ونطفي عليه. ها ما توجد لي الخضرة ديالي، الخضرة ديالي راه طيحت الخضرة، بقات لي غير قرعه حمراء وقرعه خضراء، هادي كنخليهم حتى للتالي. هادوك راه دغيا خوتي كيطيبوا. شوف اخوتي كي كيجي غزال ما شاء الله، ما تضربوا لا تماره ولا حتى حاجة. انا براسي شحال هادي كنت كنفور 3 تفويرات، وهاد الوصفة عطاتها لي الاخت ديالي الله يخليها لي، حتى هي مسكينه دارتها من دينتها لراسها، ما كاينش لي وراها، وعجبتني هاد الوصفة صافي بقيت كنصوبها دائما. وهانتوما معايا خوتي نديرها في كسكاس ونديرو تفور. دابا صافي اخوتي صافي صوبتو. دابا نبدا الكسكاس، بسم الله. الكسكاس ديالي بسم الله. سير بنتي جيبي البينة، سير يلا مشي معاهم يا هادي تكلمي. لا صافي تمشي غير اسماء. هانتوما خوتي لبسي عليك اسماء، لبسي عليك بنتي. دابا هانتوما خوتي انا كنصوبو. لبسي مونطو الشتا كطيح. مازال الشتا كطيح، والله يرحمنا يا بنتي، الله يرحمنا بالشتا، الشتا غزاله. ما كيتعجن اخوتي ما حتى شي حاجة، كيبقى والله الا غزال، كيجي معزول حبه على كيجي رطب، والله الا كيجي رطب. دابا انا من عطاتني اختي هاد الوصفة انا صافي كنخدم هاد الوصفة هادي. وتبارك الله كيزكى كيزكى تبارك الله والله الا. اخوتي نطيح هادشي اللي بقى لي هنايا في الكسكاس. مثلا اخوتي صافي دابا غنمشي نديرو يتفور. الماء راه رديتو كيغلي. تبارك الله كسكاس جا عامر تبارك الله ما شاء الله. هانتوما خوتي نتمنى من الله يعجبكم، وراه جربوا هاد الطريقة خوتي والله الا لا كتجي سهلة بلا عادة بلا حتى حاجة. خليكم معايا خوتي تنسالي طريقه السكسو ديالي وتشوفوا في قصريه ان شاء الله. هانتوما خوتي السكسو ديالي انا وجدته، انا درته في قصريه، راه تبارك الله كيجي غزال. هانتوما خوتي ما معجن ما حتى حاجة ما شاء الله. دابا خوتي ندوز نصوب الخضيره ديالي، ها الخضيره ديالي اخوتي. دابا نسقي القصريه ديالي ونحط الوليدات يتغداو. هانتوما معايا. هانتوما خوتي، هاك الساعة ديال السكسو ديالي هي واجده. نتمنى من الله تعجبكم اخوتي، وقبلوا على اختكم باهيه، وجربوا هاد الطريقة ديال السكسو غير تفويره وحده، والله الا خوتي كتصدق زوينة. شعله بنتي ديك الضوء شوية مع دابا خوتي راه الشتا والغيام. نتمنى من الله تجي واضحة. هانتوما خوتي شوف تبارك الله كي كتجي مع اللبينه خوتي، مع اللبينه وبصحه والراحة خوتي. وتمنى من الله تقبلوا عليا وجربوا هاد الطريقة، راه زوينة غزاله ما شاء الله. يلا بصحة والراحة وبسلامه خوتي، الى فيديو مقبل ان شاء الله يا ربي.